ثم سئل عن حديث الذباب فأتى به لا بنصه، ثم قال هذا الحديث أخرجه البخاري، قال ونقل هذا الحديث بنصه سائر الرواة الآخرين عن البخاري مع اختلاف في اللفظ. ما شاء الله، محدث مع اختلاف في اللفظ. ماذا لو علم خصوم الإسلام يقول بهذا الحديث؟ طمة كبرى طبعا لو علم. علينا أن نخفيه وأن نقوم بمناشدة المسلمين جميعا من أهل العلم وأهل الجهل، فنقول كل من كان عنده، وأن يكون ذلك على سبيل السر والدعاية السرية بالشفرة لو استطاعنا، كل من كان عنده صحيح البخاري فليضرب على حديث الذبابة حتى لا يطلع عليه أعداء المسلمين وخصوم الإسلام. ما هذا العدد؟ من هؤلاء؟ ولماذا يتكلمون في الدين؟ يقول وخاصة ونحن في القرن 21، إي والله، والمتربصون بالإسلام والمسلمين لا حصر له، أفادك الله، وخاصة في أوروبا وأمريكا والله العظيم. يقول فهذا الحديث يتعارض بشدة مع علم الوبائيات وعلم الميكروبيولوجي. يا ولد، وعلم الله أنه أيضا يتعارض مع علم الفيروسات فيرولوجي، كما يتعارض مع الذوق السليم. الله أكبر. وأهم مع هذا كل أنه يتعارض مع القرآن الكريم. لا إله إلا الله. يقول ومعروف أن الذباب يحط على البراز والرمم والخبائث وينقل منها كل الأمراض، وقد بلغ ما يحمله من جراثيم في بطنه وجسمه 50 مليون جرثوم. والعجيب فعلا أن الكثير من علماء الدين يدافعون بشدة عن هذا الحديث لمجرد وروده في البخاري. مساكين، ماذا نصنع؟ ومنهم من يدعي أنه معجزة علمية من معجزات الرسول. نعم، وأنا أدعي لا، بل أنا أقرر أنه معجزة علمية لرسول الله رغم أنفه ورغم أنف أوروبا وأمريكا والعالم جميعا. كيف؟ نقول له ما ذكرت من علم الوبائيات وعلم الميكروبيولوجي والفيرولوجي وما أشبه من كل ولوجي؟ هذه يا مسكين لم يعرفها العالم إلا منذ 300 عام، والنبي صلى الله عليه وسلم قال هذا الحديث قبل 1400 سنة. قبل 1400 عام قالها رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ماذا؟ قال إذا وقع أو سقط الذباب في طعام أحدكم أو في شراب أحدكم فليغمسه، فإن في إحدى جناحيه داء وإن في الأخرى دواء، وإنه لا يتقي بجناحه الذي فيه الداء. هذا مجمل حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. قاله متى؟ منذ ما يزيد على 1400 عام. قال في إحدى جناحيه ماذا؟ في إحدى جناحيه داء. داء. لم تعرف البشرية شيئا عن الميكروبات والأحياء الدقيقة حتى جاء ذلك القماش الهولندي لوبن هوك فصنع من العدس مكبرا، وأخذ ينظر في كل شيء، فأتى بقطرة آسنة متغيرة من بركة في حديقة مسكنه، ثم جعلها على قطعة من زجاج، ثم نظر فهاله ما رأى، فشجعه ذلك على خطوات، فأخذ يفحص كل شيء من اللعاب والبساط والمني، كل شيء، ويصف ذلك. هو كان جاهلا إلى حد بعيد، ليس له في العلم، وأرسل، وكان في هولندا في الأرض الوطيئة، فأرسل إلى الجمعية العلمية الفرنسية، وفيها فحول من علماء التجريب والنظر، فأرسل إليهم باكتشافاته فلم يصدقوه وقالوا مجنون. ثم أرسلوا إليه رسولا منهم
فلم يعطه شيئا، وإنما أطلعه على بعض شيء. فلما مات علم ما كان لديه، وانفتح هذا العالم وانفتح بابه على مصراعيه، واطلع الناس على الأحياء الدقيقة ولم يربطوا بين تلك الأحياء الدقيقة والأمراض، حتى مضت أعوام وأعوام. ثم جاء باستون، فكان ما كان من تلك المعالجات والأمصال، وعرف العالم ما يسميه هو علم الميكروبيولوجي وعلم الوبائيات وعلم الفيروسات. عرفه العالم. متى عرفوه؟ منذ ما يقرب من 300 عام لا تزيد. قبل 300 عام، يعني بعد مضي ما يزيد على 1000 عام، أثبت العالم بعد التعب والجهد صحة نصف حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو فإن في أحد جناحيه داء. من قال لكم إن في أحد جناحي الذبابة داء؟ من الذي قال لكم؟ قالها الرسول صلى الله عليه وسلم. متى أثبتتم ذلك؟ بعد ما يزيد على 1000 عام. سبحان الله، ما أحمقكم. أفتجعلون صدقه في نصف ما أخبر به مدعاة إلى تكذيبه في نصف ما أخبر به ولم تعلموه؟ لعلكم تحتاجون 1000 عام أخرى حتى تثبتوا صحة ما قال في نصف الحديث الباقي. أيها الحمقى والمغفلون، أفيقوا ودعوا الحديث لأهله، ودعوا العلم لذويه، واشغلوا أنفسكم بما أنتم فيه. وهنالك بحث للدكتور مصطفى إبراهيم حسن، أستاذ الحشرات الطبية ومدير مركز أبحاث ودراسات الحشرات الناقلة للأمراض، كلية العلوم بنين، جامعة الأزهر. له في هذا بحث مستفيض، فليرجع إليه الفنجري وكل فنجري في العالم، وإلا فليصمتوا ولا يعتدوا على أحاديث النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم.